هم انتي هم انتي ابويا. شلونك؟ شلون صحتك؟ شو تريدين؟ شنو اريد؟ احبك. وحبتك حيه، شو تريدين؟ يابا اموت عليك. ما احبك انا، ما احبك. ليش؟ ايش فيي انا؟ مو مثل البنات؟ لا مو مثل البنات. ليش عيني؟ انت مرة مخبوطه في فحل. اني؟ اي. ليش؟ اثبت اثبت، انا مخبوطه في فحل، اثبت اثبت، اعطيني دليل، شو مسوي يعني؟ انا قلت لك إيه؟ تزينين لحية ويا مثلي. اني؟ اي. لا. اي. عندي السكينة ام الياي. اني؟ اي. ليش؟ كذا عندك، انا ما شايف مرة تشتغل بخباطه. ليش اشتغل بخباطه؟ مو انت تدق الباب علي ال1000 وال2000 وال100 وال200 وال300 الف اللي علمولك دا جنبي حتى نعرس. شو تعرس؟ قعدوني تعرس. ليش ما نعرس؟ انا احبك، ما اقدر احكي قدام الناس، احكي قدام المنطقة يا عالم، احبك. شو تحبي؟ شو اسوي لك بعد؟ سويت لك سحوره، شعله وشمع وحرق وعلى الطباخ وبين القبور، وانا ادفن لك بعد حتى من خميسك. اي صحيح، هذا السحر يصير اذا بنيه ها تسحر الولد، بس زلمة زلمة ما يصير. ايش صارت؟ اي انت زلمة. نكرتني؟ يعني شو تريد اغني لك مثلا؟ إيه. بس تجرب ويا، غني لي غني لي غني لي رومانسيات، شوف الحب راح يطلع مني، راح تخترع. يعني اغني لك مثلا لو كنا نمشي على النظام صدق ما يصير ازدحام، احمر قف اخضر عبور، كنا نحب شرط المرور. ليش قدامك لواء ركون، خو ماكو شي عيوني، شنو شبيك؟ ها اقول لك رومانسية، والله يلوق لي، بس انت حاول حاول ما تخسر شي. يلا يلا. جن الحلو جن جن ديور وانكسر سكينة. مثلا قبالك مقبره حتى تديور من يمي، لا اغنية. انت مقبره، انت شنو انت؟ ليش بيا؟ مقبره. انا احبك انا احبك، انت بس اقتنع تزوجني، ايش بيا انا تزوجني ايش بيا؟ ولك ما احبك. اخطبني وبعدين نتزوج، بركي تقتنع. ما يصير. ليش؟ ما يصير، انت زلمة زلمة. اني؟ اي انت زلمة. ايش صارت؟ اي. انا ما ذابه نفسي عليك، انا 100 150 مليون من عن نياتي عن نياتي. وثانيا بعد لا تحطين مكياج. ليش؟ اي انت زلمة. انت اذا غسلت وجهك ايه؟ يمه اذا تغسل وجهها تطلع كان خلفه مال شتايجر. اني؟ ومو بس انتي، النسوان كلهن خبوا برمضان اشتهرن شيره، برمضان كل يذبن المكياج. إيه؟ ها؟ وشوفها كلها زلم وتمشي بالشارع، ما تعرف النسية من الفحل. حتى انه صوتي يختلف، تقول له مرحبا تقول لك هلا وعيني. ليش ليش ليش؟ زوع زوع كيف دمرت فؤادي. انت ما عندك فؤاد. ليش عندي؟ انت عندك ماطور هذا مال يصعد مي. ان شاء الله هذا بالخنزيره. اي بالخنزيره. شلون والله انا شلون شو اسوي؟ شحتي للعالم وهاي العالم تبرجت علي وفضحتني بين الناس، تزوجني عفاف. ما زوجك. يعني شنو متزوجني؟ ما زوجك. ما تخوفني بهاي النظرة. ها؟ ما تخوفني بهاي النظرة. زين اقول لك الا بحالة واحدة. إيه؟ تروحين تسوين تلقيح بالفضيلية مال العجول الثلاثي. اني؟ اي. طبعا صارت هسه مو زينة قسمة، مو حلوة قسمة، يعني على الاقل باللي افكر باسمك موسيقى. يا انا اسمي موسيقى، يعني ما يجي ببالك اني بدل ما اجي ببالك فدوه. وهم من ماكو اذا انام واسمع صوتك ايه؟ افز، واذا اتذكرك افز. انت تسوين كآبه. اني؟ اي كآبه. سلسلة غريريه. اني؟ اي ال40 هيك مال واحد ميت. انت خسرت. ها؟ خسرت انت. ودعني. شنو؟ ودعني. ايش؟ ودعني ودعني على قلبك ودعني. ودعني. لك حميد؟ ودعني قول حميد. حميد. ودعني قلت يا عالم يا عالم يا عالم. موتيني موتيني. ها؟ اقتني موتني احبك يا ناس يا عالم اريد اتزوج. انا وانا اجي ولد واحد. والله احبك والله احبك. اذا ما اشتكي عليك بالشرطة. ما تشتكي علي. بدل اشتكي عليك بالشرطة. مجرمه بحبك مجرمه. انا طابور طابور. ليش طابور؟ ما في طابور. يا انا خلص حياتي تركضين ورا الناس ورا الولد ورا الناس وكلهم ما يردوك، كلهم ما يردوك. ابشرك. يلا خلينا نروح، مو style النهار، مو style يبوقك مني يبوقك مني. لا طبعا. احسنتم. شنو رايك بتمارا؟ ممثلة راقية جدا. والله هذا لا تحكي شي حاجة. لا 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 راقية جدا، وان شاء الله هاي التجربة هي ويانا ان شاء الله. اول شغل وياك. اي طبعا، وان شاء الله راح تتالق اكثر واكثر. حقيقة ممثلة واخلاق وتعمل تواضع. ملتزمة. ملتزمة جدا. والفنانه فنانة الكوميدي. اقول لك صدق تمارا غني لنا. غني لك؟ غني لك، مو تحبينه؟ ترى مخنوق بغيابك، بعدك حيل متعذب، عايشاني بالقوة، تعال بسرعة الحق لي. حميد. اسكت، كل شيء لا تقول لي. ولك كافي. لك انت ما تدري بيا فراقك سوى. الله اكبر، منبه منبه، تدري تعال. صوت منبه. نعم، شلون صوت استاذ عوف ها؟ تمثيل الصوت. هذا عندكم مشهد هو من مسرحية شنو الفيلم؟ اي نعم. هذا إي. مشهد يعني مشهد قصير يعني. مشهد قصير. بس هسه احنا شوي طورناه. شلون تجربتك ويا استاذ كلش حلوه والله، مو مجامله، انا حكيت يمكن حتى حكيت لك بالتليفون. اي كلش حلو. اي حلو، لا والله صدق حلوه تخبل تجربه، انسان جدا مساعد ويانا وينطينا فرصه ويفتر علينا واحد واحد بالمسرح يحاكينا. والله. حلو حلو، ما شاء كلنا الله. يشتغل ويانا. عافيه. مهم. شكرا استاذ. شكرا. طبعا حقيقه احكي لك اياها صراحه. نعم استاذ. هي مقصة علي حميد. مشت علي حميد. حتى خلف الكواليس هي صدق زلمه هي. حتى امي البارحه تقول لي: حميد، جيب السكين من المطبخ. تصدق تصدق مبردات كبار. رايح هي تسوق بسيارتها هيك، ها مصعده مبردات كبار هيك، شايله تنوحاتها صح حاطتها. صدق؟ هي اربعه. هي. اربعه. اي اربعه. دهر اثنين طرش اثنين ودهر راحوا صابت. واثنين همين راح جبتهم مرت الاخ. ليش؟ مكرد على البر يابا علي ما تجيب واحد 20 هذول. الله نعطينا حيل بعد. يلا. يعطيك شكرا. الصحة والعافية. شكرا استاذ علي. حبيبتي. شكرا استاذ. إيه، ابقوا ويانا، ابقوا ويانا. يابا ما اقدر استحي يعني. وين تروح؟ تلعب دومنا؟ مين؟ استحي. يا نستحي. سيوفي انا مخطوبه ايدي. توك تدرين انا متعمد الزم ايدي. الله يسلمك. سيوفي قدام الناس. الله خلينا هيك يسلمك. لازم. الله الله عليك. ابو سيوف، انا حيل اشكرك. حبيبي. اخذت من وقتك انا. غير تسكت، غير تسكت، هيك ماكو طابوقه هنا وخلي دم بطولها. انا اسف اخذت من وقتك، وانت فنان مبدع، وانا كلش اشكرك، تعبناك، غنيت هواي، طلعنا لك هواي امور شفناها، وتحياتي لك وشاكر لك انا. تحياتي لكم والى كل المخرج احمد الطيب والى كادر قناه البغداديه ومشاهدي قناه البغداديه، قناه البغداديه المتالقه، وان شاء الله تتالق اكثر واكثر يا رب ان شاء تسلم. الله. تسلم، اكيد انا حيل اشكرك، تحياتي لك، وانا يعني حقيقه افتخر كون احنا من خلال برنامج بي شو لاول مره تشوفون عبد الرحمن يغني بهذه الكثافه ويطلع اكو اشياء انتم ما شايفيها فقط بالمسلسلات وبالمسرح، احنا قدرنا نوظفها من خلال البرنامج. جت لنا مسجات هواي، تحيه من اغلب الفنانين الك من خلال صفحتنا، وان شاء الله نلتقي باشياء اخرى. شكرا جزيلا. شكرا لك ابو شكراً سيوفي جزيلاً. الغالي. شكراً. توتي حياتي، انا اشكرك. شكرا شكرا، مبسوطين. أقدم لك إن تحية شاء مرة الله. ثانية؟ مبسوطين. لا شكرا، اشكرك اشكرك، الحلقه نقابل الباب ان شاء الله. تحياتي لكم مشاهدينا الكرام، وتحيات ابو سيوفي لحضراتكم، وتحيات الاخت أكيد تحياتنا توته لكم. لكم. نلتقي بكم الحلقه الجايه، ولكن على حب الله والوطن. مع السلامه.